هذا وش يوالم للعيد الكبير، كعك النقاش مع قهوة حليب، ويكون كيما هذا محمر طري ويدوب في الفم. ودرت لكم حتى الشكل تاع قرن غزال اللي راهو tendance. وهاد الوصفة بزاف سهله، حتى اللي jamais دارتو راح ينجح لها. حطيت la margarine، زدت عليها الزيت، السكر glace وصفار تاع حبه بيض، زدت عليهم la vanille، قرصة تاع الملح، وخلطت كلش مع بعض. وباينه جبت فرينه ماما T55 المتعددة الاستعمال، حطيت منها 600 غرام ودخلتها مليح في هذا الخليط. ومن بعد كي تخلط كلش بديت نلم فيها بالماء والمزهر حتى تلمت لي العجينة ودارت لي هاد الخطوط البيضاء. خليتها تريح ورحت وجدت التمر ديالي اللي درت فيه الجلجلان و la margarine وعجنته بالمزهر، ولازم يولي لكم طري كيما العجينه. وزنته 20 غرام والعجينه وزنتها 40 غرام، وبديت ندير في الكعيكعات. حليت العجينة ديالي رقيقه، حطيت فيها الحربوش تاع التمر وبديت نغلق فيها. وانتم تدوروا اتاكدوا باللي تخلصتم كامل الهواء في العجينة ديالكم. نرقق مليح الطرف اللي حنغلق عليه العجينة ونقرصها مليح وين غلقت، ومن بعد الجهة الاولى تاع العجينة نحلها مليح، والجهة الثانية نغلقها ونرققها. ومن بعد نغلق الحبة ديالي ونشكلها كيما نشكلوا الحبة تاع الكعيكعات. ومن بعد نبدا نقش الحبة ديالي، ندخل النقاش في العجينه، نضغط عليه ومن بعد نحلو ونحل هكذا حتى نكمل كامل الحبة ديالي. وباش نشكلو قرن غزال كيف كيف نحل العجينة ديالي، ندير فيها حربوش تاع تمر ونغلقها مليح، ودائما نرقو الطرف اللي حنغلقوا عليه العجينة ديالنا باش الغلقه ما تجيش باينة. ومن بعد نبدا نشكل فيه. هاد المرة نعطي له شكل تاع حبه تشارك، بصح كي نغلقو ما نديرلوش كيما تشارك، نغلقو كامل نخلوه محلول كيف كيف كيما نشكلو قرن غزال. ونكمل ننقش كامل الحبة ديالي، تقدروا تخيروا الشكل اللي تحبوه. وندخلو يطيب على 170 درجه، يطيب حتى يتحمر مليح، نحوه ونزينها. وصفه اليوم وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.